أهلا وسهلا بكم إخواني بمقطع جديد. كلنا نعلم اليوم كل البيوت تستخدم لمبات الليد، وخصوصا بسبب فواتير الكهرباء الغالية. ولمبات الليد معروفة من نوعيتها إنها ما تصرف أي طاقة، توفيرية لأبعد درجة. اليوم راح نتعلم إذا انحرقت عندك اللمبة، أغلبنا مباشرة غيروها، سبتوها، جابوا وحدة جديدة ركبوا. اليوم راح نتعلم طريقة تصليح اللمبة، طريقة بسيطة وسهلة. هسه راح نجرب اللمبة، اشوفكم اياها على الواقع انها اللمبة محروقة ومي شغالة. شايفين اخواني اللمبة محروقة تماما. اللمبة الثانية شغالة تماما. طيب اللمبة محروقة. خط تصليحها بطريقة بسيطة. نفك الغطاء الخارجي. شايفين اللمبات عبارة عن دائرة مغلقة، يعني بحيث انحرق أحد اللمبات انحرقت راح تنقطع الدائرة بشكل كامل، يتوقف عمل جميع اللمبات، جميع الليدات. طبعا أنا اللمبة هاي من قبل شهر وقفت عندي، خربت عندي، سويت لها عملية توصيل، سويت لها عملية تصليح واشتغلت عندي. هسه رجعت وقفت عندي مرة ثانية، راح أشوفكم إني مسويها مسبقا، إني مصلحها. طبعا طريق اخواني عندنا 3 طرق نفحص بين الليدات الشغالة والليدات المحروقة. اول طريقة عن طريق النظر، اذا نبين معكم الليد اللي يكون محروق راح تظهر به نقطة سوداء مثل هاي. الطريقة الثانية وهي طريق فحص الليدات اللي المحروقة عن طريق سلك، نقوم بتوصيل اللمبة بشكل كامل على الكهرباء، وعن طريق سلك نفس هذا بنفحص فيه كل لد ظهرت فيها النقطة السوداء. كل لد هاي العملية تلغي اللد المحروق وتتم عملية توصيل مباشر. خلينا نجرب. شوفوا اخواني، هي عملية توصيل مباشر والغاء اللد المحروق. هنا يبين عنا اللد المحروق اي واحد بيهم. كما ملاحظين ظهرت عليه النقطة السوداء. شايفين اخواني، هنا التغى عمل اللد وتمت عملية توصيل الدائرة توصيل مباشر. الطريقة الثالثة وهي عملية توصيل سلاك بطارية، هي عملية فحص الليدات الشغالة، مية المحروقة، الليدات الشغالة عن طريق بطارية صغيرة توصل عليها كابلين. هون تفحص الليدات الشغالة، أي ليد يكون شغال عن طريق التوصيل راح يشعل فورا، وإذا كان محروق ما راح يشعل أكيد. وهلا أخواني مثلا عملية التصليح كيف نتم إصلاح الليد. نقوم بإزالة الليد المحروق كما ملاحظين اخواني. طيب نزلنا الليد وظهرنا الاقطاب، ونقوم بعملية توصيلهن توصيل مباشر. نقوم بعملية التنظيف بشكل جيد من الأوساخ التي بقيت عليه أثناء عملية إزالة الليد. تمام. الآن نقوم بعملية التوصيل المباشر عن طريق تاوية الحام وشوية تصبير. هيك أصدقاء قمنا بإلغاء الليد المحروق
ووصلنا محله توصيل مباشر، وصلنا مكانه توصيل مباشر، كذا عندنا الدارة كامل مغلقة. خلونا نجرب ونشوف إذا اشتغلت اللمبة أو لا. شايفين إخواني؟ رجعت اشتغلت اللمبة مرة ثانية من جديد، ما احتاجنا نبدلها لمبة جديدة. قم تركيب الغطاء، وهاي إخواني رجعنا شغلنا اللمبة من جديد. طريقة سهلة وبسيطة. وهاي لمبة ثانية كمان انحرقت، راح نقوم عليها بنفس عملية الاختبار لللمبة الأولى هاي، ونشوف الطريقة تزبط ولا لا. ماشي، قوم فتح الغطاء. شايفين إخواني؟ هاي فتحنا الغطاء، نركبها ونجربها قبل عملية الإصلاح ونشوف. هاي إخواني كما انتم شايفين ما اشتغلت اللمبة. مرة ثانية نشغلها، ما اشتغلت. طبعا هاي اللمبة اللي اشتغلناها قبل قليل. واضح إخواني؟ راح أقرب لكم الصورة تدققون عليه. أي لمبة أو أي ليد هو اللي انحرق ووقف عمل الدارة بشكل كامل. كما شايفين إخواني هذا الليد اللي فيه النقطة السوداء. خلونا نجرب ونشوف نفحصها. شايفين إخواني؟ طبعا فحصنا عن طريق السلك. كما لاحظت إخواني هسه نقوم بعملية اللحام. شوف إخواني، نقوم بعملية إزالة اللمبة والليد. عندنا بتنظيف الليد المحروق وإظهار الأقطاب السابقة والموجبة. هلا نقوم بعملية اللحام. قمنا بعملية اللحام إخواني. قمنا بعملية اللحام بشكل جيد. هلا نقوم بعملية التجريب. إذا كانت عملية التجريب نجحت أو لا. تمام، هيك تكون اشتغلت اللمبة بشكل جيد من جديد. تمام، وهاي اللمبة الثانية، وهاي نقوم الآن بتركيب اللمبة في مكانها الأساسي، تجريبها مرة ثانية. بعض الإخواني هيك نكون صلحنا اللمبة دون الحاجة لتبديلها أو إصلاح اللمبة. وهيك أصدقائي يكون انتهينا من الفيديو اليوم. أتمنى يكون نال إعجابكم واستفدتم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.